Soutien Excel. دونك الفقره الثالثه اونكادرومون اي سوستراكسيون. هنا غادي تركز معايا شويه، هاد الفقره هادي مهمه. قال لي البروبريتي soit A, B, C, D, X et Y des nombres réels. Ah, on si X est comprise entre A et B, et Y est encadré par C et D, alors moins عندنا هنا soustraction يعني الطرح. soustraction هي الطرح. A moins D est inférieur ou égal à X moins Y بغينا الطرح ديالهم X moins Y est inférieur ou égal à B moins C. أستاذ ما بانش لي الخاصية مزيان، نطلقوا الترتيب ما بانش لي الخاصية مزيان. غادي نديروا هذا المثال هذا باش نفهموا. نورمالمون هنا عندي X et Y de nombres réels tels que X est comprise entre 2 et 7 et Y est encadré par moins 1 et 5. هاد الأعداد هادو بغيت l'encadrement ديال X moins Y. الله يرضي عليك تبع معايا. l'encadrement ديال X عندي ها هو. يعني ما تحتاجش نتغير. عندي لونكادرومون ديال إيكغيك. شوف معايا، عندي لونكادرومون ديال إيكغيك ها هو، ولكن انا عندي موان إيكغيك لانني تنقلب على إكس موان إيكغيك. يعني لونكادرومون ديال إكس ها هو عندي، ولكن انا بغيت اش؟ لونكادرومون ديال موان إيكغيك ماشي إيكغيك. علاش؟ لانه في الاصل هاد إكس نقدر نكتبها على الشكل إكس موان إيكغيك، نقدر نكتبها على الشكل إكس بلس موان إيكغيك. عندي الحق. دونك خصني انا نمشي نقلب على لونكادرومون ديال موان إيكغيك وندير لاديسيون اللي تنعرف ليها انايا ونجاوب على التمرين. شوف معايا، إكس ديجا عندي il est encadré par quoi? Par 2 et 7 ها هو، et Y est encadré par moins 1 et 5. دونك على باس خصني نمشي نقلب على موان إيكغيك وندير لاديسيون. من هنايا غادي تبان لنا ان موان إيكغيك، شوف معايا، موان إيكغيك il est comprise entre ضربنا في موان 1 من إيكغيك لموان إيكغيك ضربنا في موان 1، دونك غادي تقلب الترتيب موان 5 موان 1 فوا 5 موان 1 موان 1 في موان 1 هي 1. ها هو لونكادرومون ديال موان إيكغيك وها هو لونكادرومون ديال إكس. صافي، ندير دابا لاديسيون ما تتغيرش الترتيب. دونك ندير إكس بلس موان إيكغيك، إكس بلس موان إيكغيك. واش كيتغير الترتيب؟ لا. 2 plus addition moins 5 là يا سيدي، وهنا 7 plus c'est une addition 1. نشوف اسيدي النتيجه. دونك x plus moins y هي اش؟ هي x moins y. 2 plus moins 5 هي 2 moins 5 اللي هي moins 3. 7 plus 1 هي اش؟ هي 8. وهاني استنتجت لونكادرومون ديال اكس موان إيكغيك. دونك في السوستراكسيون انا لاحظتي خصني نمشي نقلب على موان إيكغيك هو الاول، فعلى حسب التمرين تنمشي نقلب على موان داك العدد اللي بغيت، ثم تندير لاديسيون، ولاديسيون راه ما تقلبش الرمز. هذه سي اون ميثود بور ترافاي. سي بون، نتمنى ان هذه الفقره تكون مفهومه. نمشيو للفقره قبل الاخيره اللي هي encadrement et multiplication. Donc بقى لنا encadrement. دونك عندي encadrement et multiplication الفقره الرابعه، بقات لنا الفقره الخامسه والسادسه اي سي فيني بور سو كور. وغادي نكونوا تريتينا جميع المحاور ديال هذا الدرس هذا. encadrement et multiplication الله يرضي عليك. encadrement soit avec des nombres positifs موجبه في multiplication راه شفنا الحاله ديالي اللي كانت بوزيتيف ولا نيجاتيف. x est comprise entre a et b، Y comprise entre C et D, alors il a donné A في C
x fois y x fois y b fois d الرمز ما كيتغيرش يعني الترتيب ما كيتغيرش علاش لانه عندي دي نومبر بوزيتيف نومبر نيجاتيف غادي نشوفوا ان اكزومبل في التمارين باش نفهموا مزيان سي بون مزيان نشوفوا هذا ليكزومبل سي بون نشوفوا هذه لابليكاسيون دونك باردون هذا التمرين هذا ليكزومبل دونك on a x et y de nombres réels tels que x est comprise entre h entre 1 et 7 et je m'excuse التمرين ما كاملش donc et y est comprise entre 4 et 6 c'est bon c'est bon اسيدي قالنا في التمرين encadré طلب مني ندير لونكادرومون ديال اش ديال x فوا y نطبقوا الخاصيه يا سيدي يا سيدي نطبقوا الخاصيه ما تتبدلش à condition que هاد لي نومبر هادو ce sont des nombres اش بوزيتيف يا سيدي شفتيها دي نومبر بوزيتيف واش الترتيب كيتغير نو على حسب البروبريتي الترتيب ما كيتغيرش دونك x فوا y هاد الطرف الطرف x فوا y 7 fois 6 ونجز العملية x fois y est encadré par 1 fois 4 h وهنايا بالنسبة ل x 7 fois h fois 6 alors x fois y est comprise entre quoi entre 1 fois 4 c'est 4 6 fois 7, 7 fois 6 c'est 42. C'est bon وهاني استنتج لونكادرومون ديال اش ديال x fois y ولكن à condition يكونوا هاد لي نومبر هادو كاملهم بوزيتيف غادي نشوفوا في تمرين اكزرسيس دابليكاسيون الا كان عندي مثال ديال دي نومبر نيجاتيف شنو غادي نديرو مي على باز نعقلوا على هاد الخاصيه هادي ça y est pour l'ordre et encadrement, je m'excuse, et multiplication. Je suis d'abord l'ordre, encadrement et inverse. Encadrement et inverse, je suis dans l'ordre. L'inverse sera تغيير ترتيب تغيير l'ordre, donc c'est très simple. Propriété soit A et B, x d'un nombre réel positif, h positif, l'inverse positif. Donc x est compris entre A et B. Alors 1 sur x est comprise entre A et B. شوف B فين كانت قبيله كانت هنا وجبناها لهنا في المقلوب دونك تغير الترتيب اي 1 سور A يعني تغير الترتيب فاش في لانفيرس ا كونديسيون هنا في هذه الحاله هذه زادوا لنا الكونديسيون ديال هاد الاعداد يكونوا بوزيتيف حنا عندنا ديجا في التمارين غادي نبازيو على هاد البروبريتي وغادي نشوفوا غادي نحلوا التمارين اللي عندنا دونك اكزومبل x est un nombre réel tel que x est comprise entre 5 et 9 qu'il y a encadré 1 sur x. Alors, 1 sur x en se basant sur la propriété, غادي يكون عندنا l'inverse. Donc, l'ordre غادي يتغير ياك اسيدي. Donc, 5 كانت هنا غادي تولي هنا ولكن l'inverse ديالها 1 sur 5. و 9 كانت عندي في هذه الناحية غادي تولي هنايا. Donc, 1 sur 9. Donc, voilà, l'ordre تغير. Donc, 1 sur 9. C'est bon? Donc, en se basant sur la propriété. الفقرة الأخيرة encadrement et carré racine carrée très simple هذه ما فيهاش تعقيدات donc si A et B et X des nombres positifs si X est comprise entre A et B alors X carré est comprise entre A carré et B carré الترتيب ما تيتغيرش et racine A est inférieur ou égal à racine X racine B بالنسبة للرacine والكاري إلا كان عندي أعداد بوزيتيف أعداد موجبة الترتيب ما كيتغيرش الله يرضي عليك بالنسبة اللي تيهمني هو امتى تيكون عندي التغيير ربما يجيك درت شويه فيه بزاف ديال لي بروبريتي ولكن خصني نفهم لي بروبريتي باش ملي نمشي للتمارين نكون عارف كيفاش يكون عندي دي زوتيل باش نخدم ملي تنقول لك راه لوردر تيتغير غادي تقول لي راه فعلا كاينه في الدرس ماشي تتجي وتانفونتي شي حاجه من عندك نو il y a pas de logique في هادشي خصك تعتمد على لي بروبريتي اللي عندك سي بون واخا نتريتو هاد ليكزومبل هذا فيتاس دونك x et y deux nombres réels tels que x est comprise entre 16 et 25 et y est comprise entre moins 3 et moins 2. قال لي encadré x قال لي encadré racine x
عندي x est comprise entre 16 et 25. C'est bon. Donc racine x غندخل الرacine على هذا الطرف وهذا الطرف ونشوف شحال غادي يكون عندي. دونك غادي يكون عندي racine ديال 16 racine ديال 25 l'ordre ما تيتغيرش et donc racine 16 c'est 4 est comprise entre racine x et quoi et racine 25 اللي هي h pardon donc racine 25 هي 5 وهاني encadré racine x. هنا يطلب مني نونكادري y على puissance 2. ولكن عندي مشكل. انا في البروبريتي قال لي دي نومبر شوف معايا مزيان قال لي دي نومبر بوزيتيف يا سيدي يعني a مع b ce sont des nombres بوزيتيف. ولكن هنا y فين كاين الاشكال اسيدي؟ فين كاين الاشكال؟ هو انه y عندي y est comprise entre quoi? Entre moins 3 et moins 2. Ah ouais, c'est y est comprise entre quoi? Entre moins 3 et moins 2. وانا الخاصيه عطيني دي نومبر نيجاتيف. واخا سيدي هادو غادي نردهم دي نومبر بوزيتيف. في الخاصيه عفوا عطيني دي نومبر بوزيتيف هاهي. وانا عندي دي نومبر نيجاتيف. شنو غادي ندير؟ نقدر نحولهم لدي نومبر بوزيتيف. الا ضربت في موان 1 هنا هذا الطرف وهذا الطرف لوغد كيتغير هادشي شفناه في الملتيبليكاسيون ياك. دونك موان 1 في موان 3 هي 3 غادي تكون هنا. شوف معايا موان 1 في y هي موان y موان 1 في موان 2 هي 2 لوغد غادي يتغير دونك 2 رديتهم دي نومبر بوزيتيف باش نخدم على الخاصيه ديال y كاري لانه طلب مني لونكادغمون ديال y كاري. دابا نجي الان وندير لو كاري هذا الترتيب ما كيتغيرش لانه عندي دي نومبر بوزيتيف او كاري شنو غادي يعطينا هذا 2 على بويسونس 2 سي 4 3 على بويسونس 2 سي 9 موان y على بويسونس 2 او ستيدرا قال لي y على بويسونس 2 ما قالش لي موان y ولكن موان y على بويسونس 2 سي كوا على لا باز سي موان y فوا موان y ياك موان مع موان شنو تعطي بلس y فوا y سي y كاري يعني هذه موان y على بويسونس 2 سي جوستومون سي y كاري وهاني استنتجت لونكادغمون ديال y كاري y comprise entre 4 et 9. دونك جيسبر يكون هذا الدرس هذا تريتيناه بواحد لا فاسون اللي كانت سامبل وكانت بسيطه. غادي نحاولوا نديروا واحد السلسله ديال التمارين نصحوهم باش نعرفوا كيفاش نخدموا هاد لي كور هادو وكيفاش نطبقوا هاد الخاصيات هادو في التمارين اللي غادي يكونوا عندنا. دونك جيسبر الكور يكون بسيط وسهل. دونك على بروشين فيديو.